الملازم أول عمار نزار سعد الدين من مدينة الرستن. الله الله أكبر. أعلن انشقاقي عن الطاغية بشار ووقوفي إلى جانب أهلي في مدينة الدانا وغيرها. ندور عليه. صور الشبان جنبه. يا شباب بدي احكي كلمة. أول ما طلعت الثورة بدرعا نادوا نادوا بالنخوة، نادوا بالنخوة. بس ما هلا بعد 11 شهر وبعد لورا شوي، لورا شوي، خلينا نشوف ورا. بحق أهلنا بدرعا وبحمص وبحماة وبإدلب صار بدها إسلام. صرنا نادي يا مسلمين. اللي قاعد هلا انا وجاي على الطريق لقيت عالم قاعد عم تشرب متى على الطرقات. هذول ما فيهم دين. هذول اهلنا عم يقولوا الله اكبر ولا اله الا الله، ونحن قاعدين عم نشرب متى هون. تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.